أبوني أبوني شو المجنونة هيدي؟ شو هالمجنونة؟ خوتك من هيدي صار بدها عصفورية، بدها عصفورية، مجنونة هيدي مجنونة. تعال هون أرتين، مين مجنون؟ مجنون صار لك ساعة بتقول مجنون. أبولي معمر كذافي. هلا عرفت انه مجنون؟ بولي عارفين كنت تسمعي انه مجنون، ما صدقتي الا لما شفتي له. لا حبيبي صدق صدق. إيه؟ انت من ورا المجازر اللي عم بيعملها قلت عنه مجنون؟ مجدوبي انت شو بخص مجازر يا؟ لانه بعده عم بيقتل عالم لحديت هلا. مش من شين هيك يا؟ لانه واقف بوجه الكون كله كرمال كرسي تيقعد عليها. مش هيدي السبب مجدوبي ردي. عرفتنا ارتين، طب على اي اساس عم تقول عنه مجنون؟ لما شفتها قاعدة مع مريم نور له. أبولي.